أبو العزم وأبو الحزم، سلمان العزم، يقدم ولا الخصم يخزم. هذا السعودي فوق فوق، هذا السعودي فوق فوق. يا سيدي ورقة سنود، الشعب كله لك جنود، الشي ولد عسل الحشود. هذا السعودي فوق فوق، هذا السعودي فوق فوق. وصية من أجدادنا ومورثه لأحفادنا، الموت لأجل بلادنا. هذا السعودي فوق فوق، هذا السعودي فوق.